كوكو. اليوم غتكون اون فيديو روتين طون اللي روتيني فيها هو الطريقه، لانه شحال هذا ما بقيت نبدل الطريقه باش كنخدم وجهي. اما لي برودوي راه كيتبدلوا على حساب شنو محتاجه بالضبط، واش عندي شي برودوي باغا نجربه ولا لا. مي اون جينيرال كتبقى الخطوات هما فحال تبدلت الخطوات ديالي زدت شي حاجه، راه غنعاود ندير لكم اون فيديو اخرى باش تكون اون ميزاجور. درت لكم الزوم باش يبان لكم فريمون التفاصيل. مبروك عليا مسبقا لقب خيبوعه اليوطيب وزغرات ينشراح. دوك لي سوان اللي خاص يداروا قبل من المكياج راه درتهم ديجا. الا بغيتوا تعرفوا شنو كنستعملوا، كانت عندكم بشره دهنيه بحالي، شوفوا لا فيديو الفوق، ما عرفتش هنايا ولا هنا، المهم غتبان لكم الفوق. اي بي نبداو ونجمع شعكاكتي. بعد ما جمعت شعكاكتي غنبدا باول حاجه هي البرايمر. انا كنستعمل هذا ديال سيفورا، كيليق الناس اللي عندهم المسام محلولين. او فيت سواء الا كانوا محلولين بزاف راه غادي يخفف لكم منهم، كانوا غير شويه راه فريمون غادي يغبرهم، وكيليق حتى لدوك التجاعيد الخفاف اللي كيكونوا ماشي الكبار، غير الخفاف كيعمرهم شويه. انا كنديرو سورتو هنا وهنايا. والهدف من هذا الشيء من طبيعه الحال هو نخنقوا البسام، وتقول واش نخليوهم يتنفسوا. خصك تملسي وتعمري حتى يوليو كيقولوا يا الهي اني اختنق. هاد البرايمر كما قلت لكم راه ماشي ديال كل نهار، لانه عامر سيليكون، وإلا درتوه كل نهار راه غيدير لكم لي بوين نوار، غيدير لكم الحبوب وذنوبكم على راسكم. انا قلت لكم وراه كيماتيفي وسي. البرايمر بطبيعه الحال كتختاروا على حسب المشاكل اللي كتعانيو منهم، اللي كتعاني منهم البشره ديالكم اون جينيرال. كندور وكنضغط وبليد يكون احسن، لانه كتغشوا فيه ولا ماتير وكتقدروا تلعبوا بها كما بغيتوا. كاين اللي كيخدم بالبانسو ما ينفعش لهذا النوع ديال البرايمرات، ما كيتخدمش مزيان، ماشي بحال اللي خدمته بليد. هنايا اون بلو غروند سورفاس نفس الشيء. احنا لقينا حل الحفر الطرقيه. من لو طون ديالي ما غنديرش ليه لا كوريكسيون، حيت غندير ان فون دو طون كي تري كوفرون، دونك ما محتاجاش. غادي نزيد عليا مرحله فابور، غنركز على هاد المنطقه هادي، لانه غندير خافي ديال الهالات اللي التغطيه ديالو نقدروا نقولوا كاع ضعيفه. من بعد غنوريكم مين هو. غنجي غنحط شويه هنايا بحال هكا في هاد البلاصه حتى هي، لانه شوفوا راه طالع حتى لهنايا. نخدموا بصبعي صغير لاني ما بغيتش نهبطوا. وراه ماشي اي واحد كيصحح لي سيرم ديالو بهذا اللون. نقولها لكم من دابا، الا رجعتوا لذاك الفيديو اللي درت على الالوان، راه لي سيرم ما كيكونوش كلهم في لون واحد، كل اللون ديالهم. بطبيعه الحال كديري لا كوريكسيون على حسب اشنو عندك. غنجيب ليبونج ديالي هذه صراحه زوينه، هي زوينه. غير البارح درت واحد الكارثه حتى من بعد ندوي لكم عليها في شي فيديو. جربت واحد لو فون دو طون اللي تري ليكيد، ونورمالمون تحيمرت، لان لي فون دو طون تري ليكيد من الاحسن يتخدموا بالبانسو. مي كنت باغا نجربهم بجوج دقه واحده، داكشي علاش غتبان لكم موسخه واخا غسلتها. الثمن ديالها ما غاليش، يعني تقدر تعوض لكم البيوتي بلاندر الاصليه. هنايا هاد الجهه اللي مسطحه كيدار بها البيكينغ، هنايا كتخدموا به لونتي سيرن ديالكم، وهنايا كتخدموا به الفون دو طون كتطبطبوا. ديرها في الزكته ديجا داكشي منفوخه وكبيره بحال هكا. نتوما شوفوا هذا هو فاش شريتها، شوفوا ما بقاش كتدخل فيه نهائيا، ماشي تحلفوا عليها علفتها ماشي في الزكته. وكاتبين عليها باللي ممكن تستعملوها ناشفه او فازقه. انا كنفضل نستعملها فازقه لانها كتولي سوبل وسهله في الخدمه وكتنفخ. غناخذ لو فون دو طون ديالي ديال سيفورا، هذا مات بيرفكشن فاونديشن. طبيعه الحال التغطيه ديالو شامله وما يصلحش لكل نهار. كنخدم به لانه انا كندير لو طون ديالي فقط في لي فيديو، ما في حياتي العاديه ما كنماكيش نهائيا. غادي نحط شويه هنايا، كنجي بلوتو فيغ هنا، نبداو نحطو في البلايص اللي فريمون فيهم المشاكل. غادي نخدمو ديك الساعه لانه كينشف الزربه، غادي نطبطب عليه باش نوزعو. الا لاحظتوا انا كنختار الفون دو طون على حسب اللون ديال العنقي باش ما نجيبش الفون دو طون ديالي حتى لهنايا. الا ما خدمتوش بالزربه، الا فات تنشف واخا تجيو توزعوه كيخلي طبعه
شي باش كنخدم شوي بشوي شوي بشوي. دابا غنجيو لانتي سيرن، غادي نخدم بهاد الجوج. هذا فتح ليا بدرجه، هذا بجوج. من بعد غادي تفهموا علاش كنحيد ليهم ديك لاموس اللي كتكون فيهم هنا، لان كتجيني مصدر عفينه وصافي. دونك غادي ناخذ منه شويه. هذا راه التغطيه ديالو عادي، راه ماشي من داك النوع اللي كما كيقول لك كيغطي ما كيغطي. توزع عندكم لي سيرن راه غادي يبقاو باينين. بغيتو تستعملوه ماشي مشكل، لانه ايدغاطون. ديروا التصحيح ديال الهالات ديالكم اولا، عاد ديك الساعه بداو كتطبقوه. وكنطبطب نحط منه هنايا. صراحه لي بونج عجباتني فريمون، شريوها بعينيكم مغمضين. هاد البلاصه هنا و هنايا ما كنديرش منه بزاف، لانه انا ديجا عندي الجبهه كبيره. الا فتحت طلعته اكثر من اللازم فغادي يبرز لي الجبهه. هكا غنكون ساليت الهايلايت ديالي. انا كنزيد حاجه اخرى، هذاك اللي قلت لكم فاتح بزاف، هاد العظمه هنا، وكندير شويه هنايا حيت انا عندي دوك لي سيرن محفرين هنا وهنايا وهنايا وهنايا. بطبيعه الحال يعني فريمون البلايص اللي كنحط فيهم الهايلايتر ديالي. وبطبيعه الحال غادي نثبت بون بودغ. غناخذ البنانا باودر ديال ريفولوشن. غنجربوا ديك القضيه ديال البيكينغ. تاكدوا باللي فريمون هنايا ما خلقش لكم تجاعيد. شوفوا الفوق هك، هزوا شويه، بقاو كتشوفوا الفوق. هاد اون فوا كان ماتيفي ما كيبقاش يبان داك لو كرو. ما عرفتش واش بان لكم ولا لا. هاد الطريقه راه ما تلقش للناس اللي كيعانيو من الجفاف تحت العين، لانها كتزيد تنشف اكثر، اولا اللي عندهم التجاعيد بزاف كتبينهم اكثر. دونك بشويه ديال لا بودغ راه كافي. الصوير كتبان مزيانه، في الواقع كتبان يشوها. كاينين دي تكنيك اللي كيخدموا بهم الناس المكياج واللي كيبانوا في الواقع شوها. غنهز هاد لا بودغ هادي ديال ويت ان وايلد، صراحه مزيانه ورخيصه وما فيهاش الفلاش باك. تقدري ديري لا بودغ ديالك ويبان عاجبك الحال وكلشي. اون فوا يضرب فيك الفلاش تولي بحال لنا بشين عليك من القبر. راه على الوجه كامل باش نثبت داكشي. اللي كيخدم بالكونتور الكريمي ما يثبتش بلا بودغ حتى يخدم الكونتور ديالو. عاد ديك الساعه يدوز للمرحله ديال التثبيت. انا كنخدم بالكونتور على شكل باودر، داكشي علاش كنثبت دابا. هاد البلاصه هنايا جهه النيف لانه ديما كيهاجر ليا. من بعد كناخذ بانسو ديال الكونتور. لي بانسو ديال الكونتورينغ حتى هما راه فيهم اشكال وانواع وكل شيء. انا غنخدم اليوم غير بهذا، من بعد غندير لكم فيديو غنوريكم تقريبا الاشكال اللي متوفرين. هاد لا باليت ديال ويت ان وايلد راه فيها دي بودر كومباكت، يعني بودرات مضغوطين. هذه كتسمى بودره حره، هذه مضغوطه. فيها جهه هنا بنانا باودر مضغوطه، وهنايا باش تنحتوا الوجه ديالكم. غادي نخدم الكونتورينغ ديالي. بغيتو الكونتور يكون طبيعي، الحد ديالو هو هذا المستقيم اللي كيكون دايز من الزاويه الخارجيه ديال العين. كندير نفس الشيء في الجهه الاخرى. فاذا لاحظتوا الفون دو طون نركز بليتو على هنا، يعني هنا فين بغيت ديك التغطيه تكون شامله. هنايا غير البقايا ديال الفون دو طون، وهادشي كيخلي ليا لو طون ديالي كيبان ان بو بري ناتوريل، لان دوك لي غراند بوتي ما كيططاوش. كندير هنايا انه عندي اللحيه ديالي مقنته، كنبغي نحيد شويه من ديك التقنيته ديالها. حيدوا الحنقوره الذهبيه. الا درتو من التحت هنايا راه كيبرز لكم الفك ديالكم. اللي عندها بحال الشكل ديال وجهي انا دير هذا الشيء. اللي عندها شي شكل اخر تاخذ غير سميتو الخطوات وصافي. غيجي فيديو اخر غندويو فيه على الاشكال ديال الوجوه والكونتور اللي خاص لكل شكل. نحاول ندخل على بسط الشعر باش ما تبقاش ديك لا ديماركاسيون. هاد المره غادي نخدم بهادي باش نزيد نبرز الفك ديالي. بانسو اخر هذا نورمالمون ديال دمشة العينين، سورتو لهاد البلاصه هاد لو كرغت من هنايا ومحلول. غنخدم به باش ندير كونتور لهاد البلاصه. انا الفم ديالي اون فات
صغير. ديكو كنركز غير على هاد البلاصه هنايا الوسط، وهنا كنبقى غادي كندمج حتى كيغبر هنايا باش ندخل هاد البلاصه. بالتالي غتبان هنايا مرفوعه. غنجي لهنا نديرها شويه بحال هكا. الا درتو هنايا كتغبروا هاد البلاصه وكيزيد يترفع اكثر. وكنجي لهنا بلاصه انا عندي عريضه، اذا ممكن ندير ليها الكونتور. ونيفي انا ماشي شي نيف طويل هكا، راه قصير، دونك ممكن ندير داك لوطوروت اللي قلت لكم عليه داك النهار. وعندي هاد البلاصه شفتوها منفوخه شويه هنا، غادي غير ندخل عليها شويه في هاد البناء. دابا غندير الفراجو ديالي، وهاد لو بانسو حتى هو ديال ايسونس. كنحاول ندخلو مع الكونتورينغ ديالي باش ما يبانش محدد كما قلت لكم. ومن بعد غناخذ الهايلايتر ديالي او اللمعه، وغنجي غنركز على هنا العظمه. ما كنديروش الهايلايتر للحن كامل، هذيك اكبر غلطه في حق المكياج. بغيتو شي حاجه اللي تكون كتلمع غتاخذوا فراجو اللي يكون ايريزي، يعني فيه لمعه، كتكون لمعه معقوله. اما الا خديتو الهايلايتر ديالكم ودرتوه على الحن كامل، كانوا حبوب غيبانوا، كانوا مسام غيبانوا، كانوا تجاعيد كلشي غيبان. هنايا كندير شويه هنايا هنا و لهنايا. غنجي نحيد هذاك لا بودغ من هنا، كتبقى نوعا ما محدده. تقدروا من بعد تاخذوا بانسو ديالكم وتجيو لديك البلاصه اللي محدده وديروا له وكتحيد، كيبقى غير داكشي اللي حفرته بالكونتورينغ. غناخذ الفيكساتور ديالي هذا ديال كاتريس، راه الثمن ديالو مناسب وكيفيكسي وكيماتيفي. كتبعدو تقريبا بواحد 30 سنتيم عاد باش كتبداو كترشوا باش يزيد يثبت. دونك درنا البرايمر الدور ديالو في الحاله ديالي انا ركزت لي المسام ودوك الحفار، وكيزيد يثبت الفون دو طون كيماتيفي. وإلا زدتو لا بودغ راه كيزيد يثبت لو طون ديالكم اكثر، زدتو الفيكساتور غيزيد يثبت اكثر واكثر واكثر. نتوما شفتوا كيفاش كنخدم لو طون ديالي. بقات ناقصه حاجه وحده هي الحجبان، ما درتهاش لانه غندير فيديو اخر اللي غيكون فيه مكياج ديال العينين وغندير الحجبان معاه. كان عندكم شي سؤال ما فهمتوش شي حاجه، ما بانت لكم شي حاجه، ما عبرتش هو هذاك، خليوه لي في لي كومونتير، ديروا لايك، ديروا ديسلايك، ديروا اللي عجبكم. عندي الدنيا هانيه. نتلاقاو المره الجايه، باي.